تعالوا نعمل صحن معكرونة صغير منغنغ، اشي فاخر من الاخر. اشي فاخر من الاخر. يلا لجوع اخر الليل، خلينا نشوف. قليل من زيت الزيتون وقليل زيت من الثوم. هي بعدين ما هلا هذا قليل من الثوم يا ام نمر. صلصة بندورة. ما أنا ناوي يخلص الثوم من عندك لك ام نمر. وعصير دبس بندورة، دبس رمان وعصير ليمون. يا سلام يا سلام. وبنحرك. بالله عليك لا تعطي الخلطة للإيطاليين، ترى قسما بالله سر هذا الشيء. هسه بنجيب معكرونة مسلوقة وبنحط عليها خيار وبندورة. شو يا اختي؟ وفليفلة ملونة. خيار وبندورة وفليفلة وبقدونس وبصل. اقلي لك شوية خبز مقلي بتصير فتوش. أنا شايف. نكون خلصنا صحن السلطة الزغنوط. يلا صحن السلطة زغنوط. بسم الله الرحمن. إن شاء الله بالعافية يا أم نمر، بالعافية بالعافية يا رب. والله أنا بحاجة لشخص مثل نمر يكون بحياتي، شو ما عملت وشو ما خبصت ينبسط ويعمل لي هيك. يعني جربوها على طريقتي، أنا عملت صحن. رح نجربها على طريقتك يا أم نمر. الله يحفظ لك نمر يا رب. كثير كان عملت جاط كبير هالقد. يسلم هالايدين.